اهلا وسهلا فيكم احلى متابعين بفيديو جديد في قناة يوميات ام عصام من غزة. فيديو اليوم بدنا نطش احنا وآية. ومين يا آية بدنا نطش احنا ومين؟ على البحر وعمورة ولولا وحتو. بدنا نطش على البحر اليوم احنا وأمولة، طبعا اصحاب آية. آية زمان ما انتم عارفين، زمان ما نطلع على البحر، فاليوم قررنا نطشش آية على البحر. صحي آية؟ بدك تروحي على البحر؟ بتحبي أمولة وحتوم؟ طبعا آية اصحابها أمولة وحتوم. يلا هلقيت نروح نناديها. حنفرجيكم اليوم طشة آية مع أمولة وحتوم، صح؟ لأنه آية كتير كتير متحمسة ونفسها تروح على البحر، صح يا آية؟ وعندنا نروح على لولا. طبعا لولا هي اسمها ولاء، بتكون ام أمولة وحتوم اصحاب آية، هي بتكون خالتي، بس يعني هي صغيرة بالعمر من جيلي، وولادها صغار قد آية، ولاء، فأولادها اصحاب آية، صح؟ وحاليا في الجنوب ما فيش حدا ضايل قرايب إلي غير هي خالتي هذه الصغيرة. يعني بطلعش الا انا وياها، بروحش الا عليها. للاسف اهلي وجماعتي وعيلتي كلها بالشمال، مش ضايل غير انا وياها، فانا وياها حاليا نطلعش الا مع بعض وبنروح مع بعض. صح يا آية؟ بدك تروحي على عمولة وحتوم؟ آية بتقشط للصف. يلا يلا بدنا نروح. يلا ما شاء الله صارت آية ست بيت معدلة، تقشيط وتكنيس وظابطة معها، يعطيك العافية. هينا بطريقنا رايحين نجيب أمولة وحتوم وخالته ولاء، نروح معهم على البحر. طبعا معي صاحبيتي اسمها رغد، رايحين كلنا مع بعض. هاي آية رايحة بالطريق تجري عشان تجيب أصحابها التانية. طبعا هاي أمولة وحتوم، هاي حتوم أمولة، هذه صاحبة آية، شايفين محلاها قمر يا اختي، محلى الغمازات. وين أمولة وحتوم يا آية؟ يي حتوم، إصابة لحتوم. يلا نروح. وين بدكم تروحوا يا حتوم؟ البحر. يلا نروح على البحر. يلا يا آية. هينا وصلنا البحر احنا وآية. وين البحر يا آية؟ آية بدها تغرق رجليها بالمية. يي خايفة تقرب أكتر. هي زمان عن البحر. واقفة اختي ملزهم يا ناس. طبعا ما ينفعش يسبحوا لانه الجو شوية بارد، فبنفعش يسبحوا هالفترة هذه. خليهم بس هيك يغرقوا رجليهم بالمية شوية احلى. آية يا اختي. احلى متابعين، ما تنسوا تعملوا like و share و sub. على زر الجرس. سلام. ملزو لا بحضر فيديوهات يوتيوب كثير. اعملوا like و share وفعلوا زر الجرس وسلام. علقوا تعليقات حلوة زيكم، واللي حابب يساعدنا على رابط ال GoFundMe او يتواصل معي على الواتساب. اجواء وحركات يا اختي مكيفين. زمان زمان آية ما تنزل على البحر، من ايام ما كنا نزور اهلي بالشمال في المينا، من ايامها ما نزلناش على البحر. وهي عصوم حقه مهضوم. عصوم ايش يا عصومي؟ وين بدك تروح؟ بدك تروح على البحر؟ وين آية؟ بيروح على البحر عصوم. بدك تروح على المية؟ بينفعش انت تروح على المية، بتقع. انت تلعب بالرمل وخلاص. يلا تعال نلعب بالرمل، يلا يلا ارجع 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 ارجع. بدوش يروح على البحر الخاين مكرز، امشي. طبعا هاي اجواء وحركات مع البحر، عن جد زمان عن الحاجات الزاكية هذه. كنا ما نجيش على البحر عشان البحر بيجيش بدون اكل. هاي رجع الاكل، رجعنا للبحر، صح يا آية؟ هدول بيطلعوا على الاكل بس بدهم ياكلوا، شاطرين في الاكل. هاي آية انبلت وغرقت في البحر، مع اني ما كنتش بدي اخليها تسبح بس وقعت. إيه، احكي احكي، تعال ارجع احكي يا امي. حطوا like، حطوا like و share و subscribe وفعلوا على زر الجرس. سلام. اسمعوا كلام حتوم. شطور حتوم، YouTuber محترف. لا شكله بحضر فيديوهات جديد كتير. طبعا. طبعا عصام عايم بالرمل، مكيف مكيف على الأجواء، وآية مكيفة في على المية. هي عصوم، عصومي قول باي، كله رمل مجنون. هاي آية بتعبي مية من البحر في الباكيتات، باكيت الاندومي بتعبي فيه مية وبتطلع بتكبه على الرمل، هي وأمولة مدمرات مخربات. آية وليه تعالي هنا، ايش تعملي؟ تلعب في البحر. انا خايفة تغرق في البحر لانه الدنيا ساقعة، ما ينفعش تسبح هالجيم. هاي أمولة بتكب المية، بعبوها وبيجوا بكبوها على الرمل. عن جد أجواء وحركات غير شكل عند الصغار. اصحك توقع. عصام بيسبح بالرمل. هاي عصوم بيسبح بالرمل ما شاء الله. هذا بده دش مرتب عشان ينضف. ايش يا عصوم؟ ايش تعمل؟ لا عن جد وضعه صعب. طلع طلع الرمل كيف على وجهه. قول باي عصومي، يلا بوسة بوسة عصوم. طلع بدنا نشوف كيف بده يبوس بالرمل، بس عادي جدا. تمردغ، الله عليك. يلا قوم قوم، بسمع الكلام بفهم يا اختي ملزق. بمشي بده يروح لآية. هاي حتوم مش متعود يمشي على الرمل. لا ضل على البحر. oh my God وقع. عصوم وين رايح؟ عصام عصوم تعال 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 يا حيوان، ولا لا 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 لا. طبعا هاي الجو قرب يعتم، الشمس غابت، فيش شمس، خلص بنروح. آية مستمتعة باللعب، ما التصوير لسه مش واضح، مش عارفة عشان عتمة يمكن التصوير مش واضح. آية يلا بدنا نروح، يلا روحوا البسوا، كل واحد يلبس صندله عشان بدنا نروح البوت. ايش هادي؟ ممكن. ممكن الله عاملة من الفلينة، ممكن اختراعاتك يا أمولة حلوة. آية يلا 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 بدنا نروح، الدنيا عندها عتمت. ايش؟ عادي بنفعش يا ماما، لازم نروح خلص. شايفين الصيادين هدول؟ مش عارفة إذا واضح. أنا صراحة هاد مش جوالي، جوال ولاء خالتي، بس جوالي طفى عشان هيك بصوركم على جوال ولاء عشان نكمل فيديو البحر. انتوا عارفين مشكلة الكهرباء عندنا صعبة بغزة، فدايما جوالاتنا طافية، عشان هيك اعذروني على التصوير يمكن مش واضح كتير. بنشوفكم ان شاء الله بفيديو جديد. هلقينا نروح نغير لآية وعصام، نحممهم، ننظفهم، نرتبهم، ننتكهم. هيك بنكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم. بتمنى تعملوا like، share، subscribe، وتتابعونا دايما، وتشاركوا الفيديو مع أصدقائكم وحبايبكم. أي حد حابب يساعدنا رابط ال GoFundMe أو يتواصل معي على الواتساب. بنحبكم كتير، بنتمنى تشاهدونا دايما وتدعمونا بتعليقاتكم الحلوة ولايكاتكم، و bye bye.